السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ معكم اختكم حسنه. دعيو معايا البنات، قولي الله يشافيك. مشيت عمرت واحد الدرسه، عرفتي حالتي ما نقولش ليكم، وجيت تلاحيت. دابا عاد فقت من العيا ديال الطريق والطبيب، وصابوا لي بنياتي قهوه غناكلها مع تميرات. ما قداش ناكل حيت غنخرجهم من الكيوسك. شري لهم شي حاجة ما ياكلوا، بغاو ياكلوا برا، عطله هادي وجامعين شي صريف، بغاو يخرجوا يخسروا على ريوسهم، ماشي مشكل. وانا غنتقدى شي حاجة من الكيوسك ونتشاركها معكم اصحاباتي. اش غنقول لكم، خليكم معايا. قديت نصور في الكيوسك حيت كيكون فيه زحام ديال اناسي، كيكون عامر داك اللي في الطريق المشروع. الا كان مرخوف غنصور لكم، كان شوية مزير داكشي اللي شريته غنتشاركو معكم في داري. وخليكم معايا ان شاء الله، غندوز العشية معكم ان شاء الله. الله ييسر الامور، والسلام عليكم. ها انتم البنات، انا وصلت الكيوسك، شفتوا في اناسي. ايوا ناخذ داكشي اللي خاص، لقيت كيفاش نصور غنصور، ما لقيتش خليكم معايا. انا جبتكم معايا البنات المحل اللي كناخذ منه المعينات، عنده تبارك الله داكشي غزال كلشي. نشوفوا هادو فن ديال البلاستيك، كيديروا فيهم الصابلي، كيديروا فيهم. ندير لكم واحد الدورة خفيفة عنده. هذا راه مقابل مع الكيوسك ديال اناسي. هنا كناخذ الحوت باناشي، كناخذو من هنايا البنات. ها انتم عنده كلشي تبارك الله، داكشي عنده منقولش ليكم. جيت نيت خديت شي supérette فاش غندير الدقيق، دابا نتشارككم معكم في الدار. هانتوما البنات كلشي عنده، والرخاء هادو مواد تنظيف. اييه هذا كتخاد بحال ما هكا. شوف هذا باش كتركب هادشي. اييه لا عاوتاني فاهم تخليها تبقى خدامه بحال ما هكا وكتسد بحال هادي. هادوك اكثرين كيبيعوهم ب 8 دراهم 9 دراهم، كيبيعوهم 7 دراهم، يعني ناقصين عليهم بزاف. اييه وهنا غندير لكم جولة على المعينات البنات اللي كيحمقني انا. كاين هاد الموديلات دابا كيديروهم الصوف. شكون شي حاجة يكون تجيك ولا صوني. كاين هادو. هادو في هذا با ديالهم دابا هادو كيخرجوا للمناسبات بحال الصفوف. يعني فهمتوا كتهز المكسرات، كتهز quantité كبيرة. هذا كله بشحال؟ كيتقام هذا كله ب 14 درهم. كاين هاد البلاطو هذا زوين، هذا كيديروا بحال اواني شعاع الثمن. كاين المولات هادو ديال جوج. المهم شوف هاد الكويسات فيهم وريدات. هذا شحال؟ هذا ديال البديع، هذا كيتقام 800 ريال. صافي. كاين هذا ديال 360 وفيه موديلات لوينات. هذا باش كاين عاوتاني موديلات هادو بالبديع، هادو دايرين 260. هادو دايرين 100 ريال وفيهم اللوينات. ما كاينش بحال هذا ميكا. فاش ملي كنكوموندي لك عليه كيخرج بحال ما هكا طبيعي بحال ما هذا. اييه كان هذاك في البيض كنت ديتو. هذا زيد انا بغيت نكوموندي لك عليه. عاد كاين عاد كاين كبير كاع. بغيتو ميكا باش نديرو في ال couloir. اييه غزال هذا الكبير. شوف هادو كيبيعوهم في درب عماني كيتقاموا 300 درهم 250 درهم. انا كنبيع 150 درهم، يعني غزال تبارك قل من النص ديال درب عمر تبارك الله غزال. في كاع اللوينات، فيه الابيض فيه الكحل، كل هذا واش بغات، يعني اللي كترتاح. يكون عاوتاني ما يقرب رمضان غيكون حوايج اخرين في بلاصة داكشي. دابا ان شاء الله ندير عاوتاني جولة عندك. هانتوما البنات شوفوا المعينات كي دايرين عنده فنين. زليفات بمناسبة الحريره راه قرب. اييه هادو transparent، هادو كيجيو فيهم حتى الزليف، طباصل، كلشي. الزلافه كتكون كبيرة. حتى هي تدخل. غديري 4، عندك 4 هنا و4 هنا و4 هنا، عندك 12 وحده كتهز. تبارك الله. وصحيح يعني حتى الا تقلتي منه ما غاديش تهز فيه الروح. شحال داير هذا؟ هذا داير 100 درهم، كيبيعوا فيه دابا ب 2400 3000 ريال. فيه الرويد. بالرويد ديالو هذا. الله يلا. الرويد بغيتي على 5 على 6 على 3. انا بقاو عندي جوج، بقى عندي واحد على 4، بقى عندي واحد ابيض حتى هو خام. يقرب رمضان ان شاء الله. مرحبا مرحبا. واش انا في رمضان غيكونوا موديلات جداد عاوتاني. وغنجي ناخذ كاينين زليف هادو فيهم جوج نقشات، هادي ديال الموجه وديال الورده. هادو شحال؟ هادو كيشقاو 7 دراهم. شوفوا البنات فني الحريره راه رمضان على الابواب. ان شاء الله ملي نجي ناخذ زليف غنعاود ندير لكم جولة عنده. كاينين هادو عاوتاني، هادو ملونين باللوان ديالهم، هادو الصفوف اللي بغا يدير فيهم اي حاجة، فيهم ال gris، فيهم الخضر، فيهم كلشي. كاينين هادو روميين دابا اللي خرجوا موديلات جداد مقوسين من برا ومن الداخل. كاينين على البلدي، البلدي كاين اللي كيبغي البلدي عاوتاني. ضروري من ديك، فهمتي، كاين اللي كيشرب النغمة ديال البلدي. غيشرب شوية ويشوف الزواقه. والله الا بصح راه كلشي على العين، كلشي على العين. كاين بلاطوات عاوتاني هادو اللي هانتوما البنات الطاسه اللي خديت، شوفينا راه خديت، ها هي. شوف راه تزت 5 كيلوات ديال force. كنجيب force كنديرو فيها تيبقى ما نقولش لكم. هادو هما اللي خديت تنديهم للدار ان شاء الله ونشاركهم معكم. كاين البلاطوات دابا اللي خرجوا دابا بحال مرخمين، كبير الصغير ديالهم. هادوك اكثرين كيبيعوهم ب 10 دراهم. حيت هادو يلاه خارجين هاد الموديلات هادو. هذا الصغير عندي انا ب 7 دراهم والكبير 8 دراهم، يعني ما فيهمش فرق بيناتهم. هادو بزيد عاوتاني غيكون حوايج اخرين. ناخذ شي واحد فيه الابيض وفيه الكحل. ناخذ هذا. هانتوما البنات زوين هذا ناخذ، انا كيعجبوني المواعن البنات والله. كيف قلت لكم ما نقدرش نفكر في الحوايج ونفكر في الكوزينة، كنموت على الكوزينة والمواعن. هانتوما البنات جينا الكيوسك ديال الماكلة، السوبيرات اللي خديت وها المواعنات اللي خديت من الكيوسك لداخل بلاصة المواعن. ما صورت لكم البنات حيت كان نهاراج، هما اللي يبيعوا كيبيعوا على ريوسهم. وهنايا خدينا انا وبنتي، وحده خدات thon وحنا خدينا mix. شوفوا ساندويشات كيحمقوا، شوفوا زوينة هنا في هاد الكيوسك. هانتوما ما بغاش نشد الناس، وبنتي كبيرة ما كتاكلش هادشي، غندير لها ال thon. راه دوموندينا عليه في محل اخر. ايوا هانتوما حنا في الكيوسك في انس. شفتوا هانتوما البنات عندي كل وحده واش كتاكل. هادي خدات غير ال thon بال frites، وحنايا خدينا mix انا وبنتي. ايوا لصقت لي على الطاطا، مشات تجيب طبسله الفريت عاوتاني. حيت انا ما كنديرهاش لهم البنات بزاف، مقلي ما عنديش في الدار قليل اللي كندير لهم شي حاجة مقلية، ولكن ضروري معاهم مخلطه بالطياب، كنديرش المقلي direct. ايوا دابا هذا راه غدا وكسكروه، عرفتي دابا قرب العصر. دخلنا الكيوسك تعطلنا، اما بغيتش نصور بزاف حيت كاين الغوت، كاين الناس كيبيعوا الحوايج كيغوتوا، داكشي علاش مبغيتش نعطيكم الهراج. واحد الخريجه على مزويناتها، وعدت البنات هاد العطلة مساكن ما كيسافروا ما كيمشيو حتى بلاصة وجامعين صريف، ايوا ما نخسروش ليهم، وعدتهم نخرجهم. هانتوما البنات اختكم حسنه راه ما تنكذبش، هانتوما بقات مشات جابت الطبسيل ديال الفريد ديالها اختها طبسيلها، وانايا كناكل خبيز عامر mix زوين البنات. ايوا بالصحة والراحة، نخرجوهم مرة مرة ماشي مشكلة البنات. وخليكم معايا غنمشي حتى للدار ان شاء الله نشارك معكم المعلات ديالي في كوزينتي. البنات شوفوا، خديت panaché كبير. عرفتوا اش غنديروا ليه البنات؟ غنقسموه بثلاثه، قصح لي باش ناخذوا واحد لواحد. هانتوما panaché غزال هاوشني مع كيصاوبوه هما. ها. غادي نجيب la paille ونشربو كلنا. شوف درت البنات، شوف شفتوا، هذا هو الاقتصاد عند اختكم حسنه. ما عنديش الجهد باش نشري كل واحد ديالو، وقاصح عاوتاني باش نشربوا واحد قاد راه كبير تبارك الله، راه ما كيبانش في التليفون كبير هذا. نشربوه ان شاء الله بالصحة والراحة وبصحتكم البنات. نتوما هانتوما البنات، حنا جينا لهاد الجريدة هادي، خرجنا من الكيوسك، راه هو الكيوسك راه هو، خرجنا منه غير الدريات والو، مشيو نجلسو شوية في الجرده. ايوا حاطين حدانا مويعناتنا وجالسين بحال دوك البرانيين. هانتوما المويعنات وجالسين بحال دوك الضياف. شوفوا هاد الديور كي دايرين واعرين البنات. شوفوا شوفوا زومي ليهم بنيتي لديك الدار، داك ال meuble غزال، فيه محلات وفيه ديور. هادشي راه كاتبين شقق ممتازة للبيع. هذا هو اناسي البنات، هذه الجرده ديال اناسي فيها اللعاب. كي هنا راه كتعمر بالليل، دابا راه خاوية. هنا شوية غنوضو نشوف بحال هاد. عندي الخدمة البنات، ميمكنش نبقى انا جالسة في الجرده. قلت لها شاركي مع صحاباتي الجريدة ديالنا. اما انا بحكم البرا ما نقدرش البنات نحط براتي ونجي للجرده نبقى جالسة نشوف. عاد دابا حيت صابينا خارجين عارضين عليا بنات. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معايا تمشي للدار ان شاء الله. وهنا البنات يلاه دخلت باقا بجلابيتي، ها غادي نجلس وغنترخى على الفيديو وما غاديش نقدر نوض. عرفتي من الصباح فقت تبارك الله مع الفجر، صليت الفجر وخرجت مشيت لعند اختي، صوبت واحد، عمرت واحد الدرسه. ايوا منين جيت قالوا لك الدريات والو، خليتينا بوحدنا، خرجينا ماما. الساعة صدقوهم اللي مخرجيني عارضين عليا الغدا. شوفوا نشارك معكم الشوبينات اللي خديت، السوبيرات ديال دار ليا ليهم l'emballage باش ما يبرزطونيش في الطريق. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله، خاصهم واحد الغسله حيت محطوطين عا في العتبة ديال الباب ديال المحل، تقلقوا حاشاكم. زوينين البنات هادو، شوفوا قداش غارقة هانتوما تبارك الله. راه الحجم ديالها ما غاديش يبان في التليفون، ولكن انا دابا شاداها تهز 5 كيلو زيادة ديال الدقيق، حيت كانوا عندي بحالهم البنات. ايوا ملي كتوقع ليا ديك الظروف اللي عاودت لكم وتشاركت معكم، كنعاود حياتي من جديد. ها انتم خديت جوج، شوفوا ما غاليينش البنات، هادو راه كيديروا 460 الوحدة. هاد المحل اللي كناخذ عنده الرخا البنات والله. دابا ان شاء الله غادي نغسلهم، ومني نمشي نتقدى الدقيق من بين نعمرهم ان شاء الله، وغنعود نعجن ونتشارك معكم كيفاش كنجبد الدقيق ديالي من هنايا. خديت ليهم واحد العبار ها هو، واخا خديته في هاد اللوين بعدا مناسبهم البنات. تا هو غنغسلو ان شاء الله، نغسلهم ونشفهم ونتسنى تنتقدى الدقيق تا ندور الحركة عاوتاني. فيما اختكم حسنه كتخدم شي بياسه كتمشي ليا غير في المويعنات البنات. ها انتم خديت هادي ما عنديش، تهرست ليا في الدار اللي كنت كاريه داك البيت، خديت هادو تا هما صافي توسخوا ليا، خليتهم للسيدة اللي كنت كاريه عندها ما بغيتهمش. خديت هادي ديال بنتي كتبغي تحك الثومه، هادي عيونها كبار غتخرج لها الثومه غليظة، خديت هادي لبنتي باش كتحك الثومه كتجي ساهله. وخديت هاد البلاطو مع دوك السوبيرات راه تشاركتو في المحل، شوفوا على مزوينات ب. ب7 دراهم البنات، هذا ب7 دراهم. هذا مزوينات. انا نخليه هكا غير الا كان معايا شي حاجه. ولا زوين البنات، عجبني. انا كيعجبوني المواعن بزاف البنات، كنموت على المواعن. ونشارك معكم اش خديت وغادي تعرفوا اختكم حسنه علاش كتشري المواعن. ها انتم البنات، ها اللي خرجني هادو البنات. شوف، خديت جوج، ها هما، خديت جوج، وحده نديرها للقهوة وحده نديرها للحليب ولا اي حاجه، حليب ولا لويزه، ولا ماشي ضروري يكون غير قهوه. خديت جوج وخديت هذه البنات، بنتي كتبغي تخدم بها. شتا معلقه هذه تخشى حتى في الزيت، الا كنا كنقليو السردين ولا شي حاجة كتهزها بها وتقطرها مزيان، ما تخسر ما والو، حديد. وخديت واحد ال spatule محتاجه ليها ديالي، خليتهم في داك البيت اللي كنت كاريه. انا بزاف الماعن نسيت البنات، ولكن ماشي مشكل، حتى هي راه كانت جارتي، ماشي مشكل الا بقات عندها شي حاجه. وخديت معلقات بحكم دابا راه رمضان قرب على الابواب، الدريات يبغيو الصفوف ولا شي حاجه، عندي المعالق. الا جاو كان عندي شي عائلة ولا شي حاجه، هادو ديال الضياف نقيين. راه تبارك الله فيها جوج، ربعة، ستة، ثمانية، 10، 12 معلقة، 260 هادو البنات، رخاص. ايوا اختكم حسنه راه مساطع الماعن. خديت هادو البنات غندير فيهم زبيده، زويته، عسيله، زيتون، اي حاجة دار فيهم. بغاو البنات يديو مكسرات المدرسة معاهم يديروها فيها. زوينة هادي البنات، هادي كدير 360. هاي دخلت الكيوسك ولكن عامر، ما لقيتش كيفاش نصور لكم. وخديت هاد الغراف عجبني يا البنات، ما لقيت حتى لون، لقيت هذا. كل لقيت البيض ناخذ، انا ما عنديش مع كثرة الالوان، ولكن هذا اللي لقيته عجبني، خفت مرة اخرى ما لقاش. شوفوا عنده رجيلات لاصقين فيه، شفتوا؟ زوين هذا، خضرة نصفي فيه، النعناع، الربيع، اي حاجة دار فيها البنات. هادو اللي عجبوني، هادو زوينين ديال تركيا هما. وهذا وخديت هادو البنات، كنبغي نبقى شفتوا، كنبغي نحط عليه قهيوتي ولا اي حاجة نحط عليه، كاسي ديال اتاي مع. كنبغي نعطيكم الزول في التليفون عندي، هادو دياولي نخدم بهم انا. واللي شريت البنات وعجبتني كنتشكى من البنات، كتقولوا ما تقربوش ليها، خليو هادشي كنصور به. خديت هاد المعلقات كنحتاجهم، وبهاد المنظمة ديالهم زوينه، نحطهم فوق ال potager. نشاركهم معكم ديما في التليفون، تشوفهم فوق ال potager حدا البوطه، نخليهم هكا عندي باش كنخدم. انا عجبتني هادي، اما هادو عندي البنات، عندي خدامه بيهم. هادي اللي ما عنديش على قبلها خديتهم، غنخليها بحال هكا نتشاركها معكم. هاد الشبيكه راه هي ان شاء الله نقدر ندير بها شي تدبير ضروري، هي وهاد الشبيكه ندير بها افكار ديالي ان شاء الله ونشاركهم معكم. وهنايا البنات معناتي تشاركتهم معكم زويونين، الله يدخلهم عليا بالصحيحه وطولة العمر وفرحانه في داري اللي كنبتتها من جديد. والله البنات الا قلت لكم ما غتيقوش بيا، دخلت لداري دخلت صفر، ولكن الحمد لله ربي كبير. البنات انتم عجبوني هاد كيقولوا لهم زرزات ولا ما شنو، كيعجبوني دوك اللي ديال تونس الصفرين ذهبيين. حنا عندنا هادو بيضين، راه كنحكم البنات بالجيكس. صافي هادو هما معناتي المشتريات ديالي اللي تشاركت معكم. وهنا البنات غنخليكم ان شاء الله ونقول لكم ما تنسوش اختكم حسنه. هذا مقيس ديالي ديال الكوزينة، ضروري عندي المقص في الكوزينة نقي باش كنقطع به الحاجيات ديالي. شاركت معكم معناتي زويونين وشي حاجة راقية ونقيه البنات. هانتوما شوف، انا قلت ليه هذه واقيلا كنتي مخدمها الساعة، قال لي لا راه مع صبت الشتا كتقطر عليها صافي، وتيقتو. ماشي مشكل، دابا نغسلهم مزيان نفركهم. ها نتوما البنات باقي جداد، شوفوا شي حاجة غزاله البنات. ها هما هادو غاليين البنات، عرفتي 20 درهم، وما لقيتش هاد الحجم هذا. هذاك الشيء علاش خديت جوج في دقه واحدة، حيت ما لقيتش هاد، ما لقيتهمش، قلبت عليهم وفي الكيوسك لقيتهم. وهنا البنات تشاركت معكم معناتي مشتريات زويونين ديال البيت، ديال الكوزينة، ديال رمضان، ديال على الابواب. هاد شوية البنات والله الا اش غنقول لكم، زعما اللي ما عندوش مسكين راه ما يخرجش يتقدى، وانا هادشي ضروري منه. راه يلاه دخلت لداري جديدة ان شاء الله، معنات جداد، صحيحه جديدة وعمر جديد، والله يحفظكم ويخلي لكم صحيحتكم، وما تنساوش اختكم حسنه من الدعم ديالكم. وهادشي اللي غنقول لكم. السلام عليكم البنات.